درويشو حلا حلا عمي كلهم يبولنا بيالا شاي باستكانة يه يه حاضر يبو حاجي عمي ركان شاي باستكانة من تو شاكو وأدو ويهيك شنو هذا حاجي جديد عمي؟ أمبي فوق نازي لا لا كويت ولد بدنا عادل وحكي جينا جوتي جي كرا سخصا يقول جيني سخصا لا هذه لا عمي حجوه العدل والله درويشو حال عمي فاتك بارح فاتك مطبق الزهيبي يعيبك لا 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 عمي مطبق الزهيبي مطبق زبيدي زبيدي زبيدي, زبيدي. يعيبك يعيبني حالا يلا رحيها حالا والله شفيك هذه امي ايش اسم المطار ابي اروح اي ايش اسم اي بحر انتي ايدي هاي حاجكم يعاول وين السويتش سويتش سويتش سيارك سويتش سياره ها هو معي تفضل ها وانا شلون ارد ها خل واحد من الربع يقطع هذي هذه هي المرة الأولى التي أتعلم فيها لهجة من لهجات دول الخليج. اخترت مقطع مضحك لفنان ناصر قصفي، هو يعتبر من أهم ممثل كوميدي في الخليج ووطن العربي. مقارنة باللهجة المصرية والسورية، أشعر بأن لهجة دول الخليج تمثل تحديا كبيرا بالنسبة إلي. قال بعض الأصدقاء العرب إنهم يفهمون كل لهجة دول العربية، هذا شيء مستحيل بالنسبة إلي. هل أنتم أيضا تفهمون كل لهجات وكيف فعلتم ذلك؟ هل لديكم أي مقطع آخر ترشحون لي لفنان ناصر قصفي أو مقاطع مضحك من كوميدي آخر؟ مرحبا بتعليقاتكم.